السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الله وفيديو جديد. أصدقائي اليوم راح يكون المقطع تبعنا هو شرح كيف تعمل سلو موشن ببرنامج أودوبي بريمير. طبعا أنا هذا البرنامج بستخدمه بثلاث مقاطع نزلوا. هم المقاطع المونتاج. طبعا راح يكون أول مقطع إلي كشرح لهذا البرنامج. واذا بدكم انه كيف تنزلوا هذا البرنامج انا راح انزل فيديو ان شاء الله. اذا انتم بدكم يعني زي اذا بدكم ننزل انا كيف نزلت هذا البرنامج ياخ على اللغة العربية. طيب اليوم راح يكون فيديو كمثال او نموذج اللي بحط لكم على اللايف وفوت على الشرح. طبعا بس تنويه انه انا عم بكتب بالانجليزي تحت مشان اذا اجوا اجانب او في عندي انا كثير رفقات اجانب. انا مدام عايش بتركيا فراح اكتب انا بالانجليزي مشان الكل يفهم علي وما حد يقول لي انت سارق هذا المقطع. انا مو سارقه، انا مش عنه، بس عم بكتب بالانجليش تحت. فبتمنى الكل يقدر وضعي. ايش يعني هو اصلا ما في شي غلط طبعا. فبس حطوا لي لايك وشير سبسكرايب وخليكم مع النموذج. بداية نرفع هذا الخط لفوق ومشان نوصل يعني نشوف انه كويس. بعدين بدك كليك يسار اخر شي وبدك بس على سبيد. تمام. فهون قبل ما نضرب انا بالشوت جن، يعني قبل ما انا وعند الشوت جن عند نقطة الشوت جن قبل ما اضرب شوي نحط هون نقطة. تمام. بنخلي السرعة 30 مشان على سلو موشن 30 مشان تكون سرعة الفيديو 30. بعدين بعدين 40 تقريبا ثانية تقريبا. قبل ما اضرب يعني انا قبل ما اضرب بشوي بحط كمان وحدة تانية كمان بنرفعها على 300. بعدين بعد نرفعها على 300 كمان بنحطها بنسويها يعني بعد ما اعطيته 200 يعني ما 200 اعطيته 120. بخلي السرعة 30 على ما اظن. اي 30 انا بحطها كمان بحط 30. بعدين بيطلع الفيديو تقريبا كويس يعني بحط 30 وهيك رح يطلع الفيديو. يعني كتير سهل. ان شاء الله يعجبكم. مقطع كان سريع بس ان شاء الله يعجبكم. ان شاء الله ان شاء الله يعجبكم. هاي 4 مرات صار ان شاء الله يعجبكم. وبتمنى يعجبكم الفيديو. الناس تحطوا لايك وسبسكرايب. الفيديو كان كتير سريع لان شرحه كان كتير بسيط. وبس سلام.